بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. خاوتي اليوم راح ندير لكم فيديو على تثبيت la chaîne distribution ولا حزام التوزيع تاع ال chéri في l'huile. كي تجو قد تركبوها، اولا لازم تنحوا ال cage هذا اللي لهنا، ال couvert تاع la chaîne تنحوه، ومن بعد تنحوا القرعة هذه، تنحوا هذه القرعة باش ما تجينيكمش، ومن بعد تنحوا la poulie هذه، تجبدوها هكذا. من بعد واش ديروا؟ ديروا vitesse cinquième وتدوروا الروضة. هذه la languette اللي راكم تشوفوها هنايا، هاي وين راهي؟ هاي languette هنا، هاي وين راهي؟ هاي طالعه. هذه ديروها مع هذه، هذه ديروها مع هذه، ندور الروضة هكذا. شوفوا كيفاش تجي. هاني دورت الروضة، هاي طاحت معاه، طاحت معاها هنا سوا سوا مع الحبة. ومن بعد نروح نشوف الفوق. من بعد كاينة هنايا ثقبة نوريها لكم، هاي وراهي وراء التورنبيس، هذيك الثقبة هاي وراهي. ديروا معاها la languette هذه، كاينه une languette هاي لهنا تراكم تشوف فيها، هذه ديروها معاها. درك نوري لكم. ان شاء الله كتشوفوها. ها هاكم شفتوها، هذه وراء التورنبيس، هذه la languette تجي مع الثقبه هذه، وثبتوا la chaîne تاعكم. ومن بعد زيروا tendeur اللي ها وراه، tendeur تاعها ساهل، ها اللي راه نمس فيه، فيه boulon منا من هذه البلاصة، وفيه boulon من هذه البلاصة. كاينه حاجة اخرى لا شفتوا باللي la pompe à eau تاعها ماشية بزاف، ماذا بكم تبدلوها en même temps، بدلوا la chaîne مع la pompe à eau ضربه واحدة، ان شاء الله تهناو. راهي ساهله مهله، ما فيهاش حتى مشكل. خاوتي ندير لكم نموذج un schéma تاع la chaîne distribution تاع ال chéri في l'huile 1.5. كما تشوفوا لهنايا هذه la poulie تاع ال vilebrequin، اللي هنا في الحديد تاع ال bloc كاين حبه هكذا، وفي la poulie كاينه شغل une languette هنايا. دوروا ديروا cinquième، واحد يدور الروضة، وهذيك الساعة شوفوا la poulie هذه la languette هذه تجي مع ال point هذا كما راه. هذه هاي la pompe à eau، la chaîne تعقب هكذا تطلع وتجي هنا وتجي هكذا وتجي منا وتجي هكذا وتجي هكذا، وتحدر direct لهنا هكذا صح. وفي الفوق واش كاين؟ هذا ال tendeur تاع les tendeurs la chaîne، هذه la poulie تاع l'arbacane. اللي هنايا كاين une languette في la poulie تاع l'arbacane كما راكم تشوفوا. la languette هذه مقابلتها واحد الثقبه، هذه الثقبه تجي في la culasse. دوروا ثاني كاين هنا boulon، دوروا la poulie تاع l'arbacane وجيبوا la languette لهنايا. هذيك الساعة ثبتوا. La distribution تاعكم وطونديو la chaîne. هاي tendez لهنايا، طونديو هكذا، وكاين هنا boulon وكاين هنا boulon، serrez le boulon. ومن بعد مسوا، ادوا la chaîne من اليمين الى اليسار، وشوفوا لازم يكون un jeu تاع سنتيم منا ومنا، منا ومنا، خاطر مش مليحه. لعبت مضبوطة بزاف، راهي يتلفكم ال tendeur، يعود تسمعوه يعيط وتتلفكم la pompe à eau، خاطرش فيها roulement لهنايا. la chaîne تجي منا، تجي هكذا وتحبط direct، تحبط direct la poulie هذه، ومن بعد تدور على la poulie تاع ال vilebrequin وتطلع. ومن بعد كي تطلع تدور منا على la pompe à eau، ومن بعد تدور هنا على tendeur وتجي منا، ومن بعد تطلع وتجي هنا. هذه هي، ومن بعد تهبط. هذه هي الدورة تاع حزام التوزيع. كما راكم تشوفوا دركا، هاني درت لكم ال schéma تاع la chaîne كيفاش دير باش ما تقلطوش. تجي هكذا، تدور، تجي لهنا هكذا تحت la poulie vilebrequin، تجي على la poulie تاع la pompe à eau، من بعد تجي على tendeur، من بعد تطلع la poulie تاع ال distribution. خوتي، في الاخير ان شاء الله راكم استفدتوا من هذه الفيديو البسيطة جدا، وهي بصح هي معلومة مفيدة بزاف. نقول les apprentis ولا للناس اللي يحبوا يتعلموا، كما يقولوا هزوا مسؤوليه، راهي حوايج كما هذه راهي تافهة وتقدروا تخدموها وحدكم. واش لازم يكونوا عندكم؟ Des connaissances les plus élémentaires en mécanique، موش كان ما تعرفوش وتفتحوا هكذا. الا شفتوا رواحكم تقدروا، افتحوا وعندكم des marqueurs هكذا ولا هكذا، l'effaceur، ديروا des points في la chaîne. هذا كي تخافوا ديروا des points، وال tendeur ما تزيروهش بزاف، لازم la chaîne تكون تحرك 1 سنتيم، ما بين اليمين والشمال. كي تحكم la chaîne تحرك هكذا وهكذا، تتحرك ما بين سنتيم يمينا وشمالا. وهذيك الساعة ثبتوا ال tendeur تاعكم ورجعوا الدوزان تاعكم وتقدروا تنوضوا، ما كان حتى مشكل. خوتي، نشكركم بزاف بزاف على les commentaires اللي كانوا تخلوا لي فيها والتشجيعات، ومشكورين بزاف داخل الوطن وخارج الوطن. خوتي، ما تنساوش لا عجبتكم فيديو ديروا like، واللي موش abonné يابوني في la chaîne حميد ميكانيك باش يجيه كل جديد. ونقول لكم مشكورين بزاف بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.